لا حجي، الحكي يختلف، العسكري نريده ويرجع لنا. العسكري عندي، والعسكري ما اعطيه الا ب10 ملايين. الحكي عاجبكم سلمونا ال10 ملايين تاخذون العسكري، ما عاجبكم الحكي احنا وياكم تشوله، ولو كاتليننا ولو كاتلينكم، مش ما تردون تسوون سووا. خوش حكي. حبيبي، انت تعرف يوم تحكي احنا الدولة، احنا مكافحة الارهاب، انت تعرف منو احنا؟ دولة على رواحتكم، احنا عصابة هنا واحنا ناخذ خاوات، والعسكر مالتكم ما نطيه الا ب10 ملايين. حلو، يعني تردون فلوس 10 ملايين، يلا تعطونا العسكري. اول شيء المفاوضة هاي ما راح اقبل بيها، وثاني شيء خلي ببالك احنا الدولة، احنا مكافحة الارهاب. العسكري اجيبه وطلع من عيونكم، وانا وياك والوقت واذكرك، وهذه العصابة مالتك اخذها وتسرسح منها، واحنا وياكم والوقت والله كريم. العسكر 10 ملايين، يلا يطلع، غير هذا الحكي ما عندنا. يلا جماعتنا انسحبوا. تحركوا لنا، يلا تحركوا لنا. يلا ردوا لورا، ردوا ردوا ردوا. حيا الله العساكر الابطال، ان شاء الله لقينا الموقع الرسمي المخصص لذول العصابه، وان شاء الله نهجم عليهم باسرع وقت. الهمرات والعساكر كلها جاهزه، والاسلحه ان شاء الله جاهزه، واللي جاهز خليه يرمي.